السلام عليكم البنات. ايوا ال vlog ديال اليوم منوع منوع منوع، فيه كاع داكشي اللي كتبغيو. اول حاجة غنقول لكم الله يعطيكم ما كتمناو، ديروا لي like و commentaire عجبتكم البنات. هنا حدا الدار عندنا كنصور لكم، يلا خارجين وغادي نمشيو ان شاء الله لكازا البنات، وغادي نشارك معكم اي حاجة درناها تما. هنا يلا خرجنا البنات، غادي نشدو ان شاء الله l'autoroute ديال كازا وغادي نمشيو حتى لتما، غادي تشوفوا كلشي. بعد ما دازت اختي واحد الساعتين ونص، ساعتين و40 دقيقة، حنا وصلنا كازا البنات. هنا هذه هي الدخلة ديالها كما كتشوفوا، عامرة ما شاء الله، عامرة عامرة عامرة. راه الدخلة ديال كازا هي هادي. لا بزاف. بغينا نمشيو هاد المرة نشوفوا هنا، غادي نمشيو عند واحد المهم غندورو بعدا في المدينة هي الاولى، غادي ندورو حتى العشية وغنمشيو عند واحد الحبيبة وواحد الجاره ديالنا، الله يعمر ليها الدار، الله يخلي ليها وليداتها، عندها بنيه ووليد، صاحبه الوالدة ديالي شي 40 عام دابا، والوالدة ديالي اللي مقابلاها في الوليدات. بعد ما وصلنا دارها كنصور لكم من فوق الدار ديالها. واو، وسير هنا نوريك محله برا، سير. واحدة شو تحت. البنات حي الوحدة في كازا، انتم كما كتشوفوا المنظر غزال، كنصور من فوق الدار، كاين ترامواي، كلشي قريب تبارك الله، غزاله. هانتوما دخلنا بالليل، منظر واعر تبارك الله. الجريدة اللي تحت العمارة، هانتوما احلى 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 احلى. بعد صرت ناعس. بقى ناعس، ما باقي نايم. بعد ما صورت لكم اختي هنا الصباح مني فقنا، كان حاطين الفطور ووريتكم في الحال المضوي باش تشوفوا اختي الترامواي حدا الدار، او الشن حدا الدار، بيم حدا الدار، كلشي حداها. واحد البليصه جات نقية مبرعه على مزويناتها الصراحة، والدار كبيرة وزوينه ما شاء الله تبارك الرحمن. هانتوما هنا اختي غادي نخرجوا اليوم، غنمشيو نقضيو شي غرض هو الاول، وغادي ندورو شوية وغادي نمشيو للبحر ان شاء الله. ماشي بزاف، جلسنا واحد الساعة، هي ساعة ما هاد البحر ماشي يقولوا ليه، يمكن البحر مولاي عبد الله، يمكن شوية ما داير بحال غارق تخافي منه الصراحة. خلينا الوليدات غير ساعة تقريبا وهزيناهم وطلعنا اختي، مشينا تغدينا. اليوم هذا خصنا غير بحال هكا دوران وبحر، مع الجمعة كلشي ساد. عاد غادي نديكم اختي عند سميتو داك اللي كيبان في تيك توك، اسمو اللي كيبيع الماعن، سميتو يا اختي. المهم انتظروا الفيديو الثاني. وين هذا فين الشنطة؟ البحر حتى كي داير البنات هنايا، والله ما تقدري تجلسي، وهايج هايج يطلع من تحت، يطلع التراب، زعما خطير هذا البحر والله. الدراري وداك الشيء ما فيه الخوف، ما عامرش بزاف، ما فيه شي 20 واحد ديال الناس ولا 30 كاع ال maximum، ما كيكونوش فيه الناس بزاف. الصاد واخا ما تمشيش تمايا، جي جلسي هنا، جلس هنا. شوفي اختي كيتقلب الامواج، عرفتي والله حتى فيه الخوف، ولكن كاين ال maître nageur بزاف مع كيعاودوا عليه شوية صعيب، شتي ما كاينش الناس بزاف. شوفي ملي كتجي الموجه الدراري تيعوموا القدام اختي فين تيعوموا، حيت الا خليناهم ندخلوا كتخافي، مع تيضرب ديك الموجه كتقلب وتتجر عندها، لا شوية صعيب هذا البحر. ايوا الحمد لله دوزنا اختي واحد 3 ايام غزاله فنه فنه. انتظروا فيديوهات اخرين جايين اللي غادي نشارك معاكم. انا اختي انا جالسة غير تحت ال parasol، نكذب عليكم. هنا اختي بعد ما مشينا للمطعم، المطعم ويلي، مشينا اختي لل resto نتغداو ان شاء الله، وغادي نوريكم شنو شدينا. خرجنا على كازا، ما حدش يقولوا هاد البلاصة تما فين تغدينا، والله ما نسيت السمية ديال هاد restaurant غزال البنات. فنه، تيكون فيها في الليل الشعبي، تيكون فيها كل شيء. واعرة واعرة، فيها الجامع فين تصلي فيها. قولي جيب لنا الماء. هنا شركوا لنا الطبالي. شو هاد المنيضه فن، الديكورات اللي دايرين بزاف. المهم طلبنا هاد السلاد، كل واحد توصيلو بعيد عليا الطبلة، صور داك اللي حدايا. درنا 3 طباصل السلاد فنه بإبلي وبالفرماج، المهم هي كلشي قدامكم. من بعد شدينا 2 طواجن، واحد ديال المعزي وواحد ديال الدجاج بلدي، والخبز هذا اللي كتشوفوا اللي كيطيب على الحجر حتى هو هذا ديال المعزي. والوالدة ديالنا ما بغات هادشي، بغات الحوت اختي، هو اللي بغات. والدراري طبعا راه ما ياكلوش من هادشي، كلشي شد البرجر وشدو اللي شد تاكوس، شدو اللي شد اي حاجة بغاها. هانتوما هنا في هذا في ال parcours ديال نيت هاد ال resto كاين اختي الجامع كما كتشوفوا. كانت اليوم الجمعة، مشينا صلينا الله يقبل تمايا نيت. ها حبيبي انا جاية صافي. هو هذا الجامع. ما كان شو كلت؟ اشنو كلت؟